السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا احباب؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. مع حضراتكم دكتور شريف ابو رحاب من دكتور تريدينج اكاديمي. النهاردة حبيت اعمل فيديو خاص بتحليل البيتكوين فقط. هتكلم فيه عن تحليل البيتكوين بكل واقعية وبكل حيادية، بعيدا عن اي عواطف او اي تأثيرات خارجية. خلونا كده ندخل في الموضوع على طول ونروح على شارت البيتكوين. طيب قبل ما نبدأ أي تحليل، أنا مهم عندي أحط أولا مؤشر الموفينج افريج. خلينا نختار هنا الموفينج افريج 200 وهنعمله OHLC4 وعايزه على الفريم اليومي. أنا كده خلينا نحطه اللون الأورنج، يعني أنا بحب اللون الأورنج لمؤشر الموفينج افريج 200 يوم. كده ده مؤشر الموفينج افريج 200 يوم. طيب يبقى اذا هنا ده مؤشر الموفينج افريج على ال 200 يوم. طبعا السعر حاليا اسفل هذا المتوسط المتحرك، متوسط ال 200 يوم. طيب خلينا نقول ان البيتكوين وبكل حيادية عندنا بعض العوامل اللي نتكلم فيها عن الإيجابية وبعض العوامل اللي هنتكلم فيها عن السلبية، ولكن للأسف حتى الآن العوامل السلبية أكتر بكتير من العوامل الإيجابية. خلونا نبدأ نسردهم واحدة واحدة كده مع بعض. طيب أول شيء احنا عندنا اتجاه البيتكوين في اتجاه هابط، مش محتاجين ان احنا نوضح هذا الشيء. يعني احنا بقالنا حاليا من نوفمبر، يعني تقريبا بقالنا 250 يوم في هبوط، يعني قربنا ندخل على السنة، فاضل 100 يوم ونبقى كملنا تقريبا السنة. يعني بقالنا فترة كبيرة في هذا الاتجاه الهابط. طيب يبقى أول شيء ما زال البيتكوين في اتجاه هابط. تاني شيء السعر أسفل متوسط متحرك 200. تالت شيء وهو إن الصعود الحالي للبيتكوين انا شايفه حتى الان صعود تصحيحي، وهقول لحضراتكم امتى ينتفي هذا السيناريو. يعني هذا الصعود على شكل القناة الصاعدة، ولما بيجي الصعود بشكل قناة صاعدة كده في اتجاه هابط غالبا ما يكون الكسر الى اسفل ويبتدي يكمل الاتجاه. طيب يبقى دي تالت شيء، ان احنا في هذا الشكل هو شكل تصحيحي صاعد في هذا الاتجاه الهابط. وخلينا نقول ان هو بيشبه هذا الشكل اللي حصل منه الهبوط عند ال48,000 تقريبا. هذا الشكل مشابه جدا لهذا الشكل. طيب المقلق اكتر كمان ان هذا الصعود حتى الان مفيش اي فوليوم بيدعمه. يعني لو بصينا على الفوليوم هنلاقي الفوليوم بتاع هذا الصعود فوليوم ضعيف، الفوليوم عمال بيقل مع صعود هذا السعر. معنى كده ان هذا الصعود حتى الان صعود به ضعف، مفيش فيه عوامل القوة. تمام. يبقى احنا كده اتكلمنا عن العوامل السلبية اللي ممكن ترجح كسر البيتكوين لهذا الشكل وهبوطه لقاع جديد. طيب حلو قوي. طيب ايه هي العوامل الإيجابية؟ العوامل الإيجابية هو عامل واحد فقط لا غير، وهو ارتداد السعر من مناطق ال 18,000. لو تفتكروا من أكتر من 3 شهور أو من 4 شهور تقريبا احنا محددين بعض المناطق القوية على البيتكوين، كان آخرهم منطقة ال 18,000 أو ال 18,500، وهو ده الدعم اللي شايل البيتكوين حاليا. هنلاقي ان هو ارتد منه السعر مرة، ارتد منه مرتين، ثلاثة واربع مرات. لو نزل له السعر مرة تانية ففي الغالب هيكسره. فنخلي بالنا ان هذه القناة لو تم كسرها انت كمضارب خلي بالك من صفقاتك. طيب ممتاز جدا. يبقى
الفيديو دوت عشان نعرض لحضراتكم العوامل السلبية والعوامل الإيجابية. زي ما قلت لحضراتكم العوامل الإيجابية مفيش قدامي حاليا أي عامل إيجابي إلا منطقة ال 18000. طيب جميل جدا. طيب أمال إحنا ليه دخلنا صفقات شراء؟ إحنا دخلنا صفقة شراء أولا عند ال 19400 من هذه المنطقة، ولما وصل السعر 21770 حطينا ستوب على الدخول وجنينا جزء من ربحنا. تمام. رجع السعر ضرب الوقف على الدخول، رجعنا دخلنا تاني من 19500 برضو بنفس الأهداف. وكل ما يوصل السعر لمناطق قوية مفيش حاجة نقدر نعملها غير ان احنا ندخل صفقة، ولما الصفقة دي ترتفع نبتدي نأمن الصفقة ديت بستوب على الدخول. تمام. هي دي طريقة المضاربة في الاتجاه العرضي. الاتجاهات التصحيحية العرضية اللي زي كده هي دي طريقة المضاربة اللي فيها. هيضرب لك مرة واتنين وتلاتة ستوب على الدخول، ولكن يوم ما يحصل ارتفاع فانت هتجني ساعتها ربح اكبر من المخاطرة اللي انت كنت داخل بيها. يعني احنا تقريبا بندخل من هنا بتبقى المخاطرة بتاعتنا تقريبا 10% ريسك 1 to 1 ريشيو، ولكن لو السعر ابتدى يرتفع اكتر من كده فلا، احنا هيكون ربحنا 2 لواحد و3 الى واحد واكتر من كده كمان. طيب خلينا نقول ان، ودي معلومة لحضراتكم، التحليل الكلاسيكي قد يكون خادع بعض الشيء. طيب ازاي؟ خلينا نقول ان احنا حاليا شايفين الشارت على شكل شموع. طيب خلينا نروح دلوقتي نعمل الشارت على هذه الاغلاقات. تمام. واحد هيقول لي ان كده الرسم مبقاش دقيق، ولكن احنا ممكن نرسم الشكل ده بمنظر مختلف شوية، وليكن مثلا هذا الشكل. خلينا نجيب هذا الشكل كده ونغير اللون، او خلينا اللون الاحمر، وهذا الشكل كده، وهذا الشكل ايضا كده. فماذا لو كان الشكل اللي احنا كنا شايفينه على الشموع اللي هو القناة الصاعدة، ماذا لو كان قيعان متعددة وتم كسر خط العنق لهذه القيعان وابتدينا نشوف ارتفاع للبيتكوين؟ فعشان كده التحليل الكلاسيكي لوحده قد يكون خادع بعض الشيء. تمام. فنخلي بالنا. يبقى انا دلوقتي السيناريو اللي انا ماشي عليه ان احنا حتى الان الاشارات السلبية اكتر منها من الاشارات الايجابية. انا كل ده بتكلم عن سعر، ما اتكلمتش لسه عن زمن. ويمكن اللي متابعني ومتابع التحليل الزمني عارف امتى التواريخ اللي انا متوقع فيها يبدأ البول رن، وهنتكلم فيها ان شاء الله بعد ما نخلص الجزء الخاص بالتحليل السعري. ولكن دي لمحة حبيت اعرضها لحضراتكم، ان ماذا لو كان هذا الشكل مش قناة صاعدة وكان عبارة عن قيعان متعددة. طبعا مش هنقدر نجزم بهذا الشيء الا لما نشوف اختراق لمستوى ال 21770. وده كان السبب ان انا كل ما يوصل السعر عند هذا المستوى انبه ان احنا نجني ارباحنا. ليه؟ لانه هو مستوى قوي. طيب لو تم كسر هذا المستوى فان شاء الله الهدف 24000، ولكن زي ما قلت لحضراتكم حتى الان مفيش فوليوم بيدعم هذا الصعود، فنخلي بالنا. احنا دخلنا صفقة من هنا ربحنا فيها 12% تقريبا من هذه المناطق، 12%. حتى الآن احنا داخلين من 19500، وحتى الآن احنا على ربح تقريبا 7.5%. فبرضو أمن صفقتك بستوبك على الدخول، كل اللي دخل معايا أمن صفقته بستوب على الدخول وننتظر. وزي ما بحب أقول دايما إن احنا في تحليلنا على الشورت نمشي ازاي يا جماعة؟ ها قولوا لي كده في التعليقات نمشي ايه بالظبط كده، واحدة واحدة أو تاتا تاتا. طيب يبقى أنا عرضت لحضراتكم التحليل سواء الجانب الإيجابي أو الجانب السلبي. الجانب السلبي زي ما قلت لحضراتكم يتأكد بكسر هذه القناة أو هذا الترند.
خليك حذر بكسر هذا الترند. ايه الجانب الايجابي اللي هو ممكن يكون في هذه القيعان المتعددة لو تم كسر ال21,700 بشمعتين يومين على الاقل؟ طيب جميل جدا. خلينا نروح على التحليل الزمني ونشوف وجهة نظرنا الزمنية عاملة ازاي. طبعا احنا اخر 3 تواريخ بفضل الله يعني جايبينهم بنسبة يعني 100%، الحمد لله. اخر 3 تواريخ احنا كنا محددهم كان 27 مايو كتاريخ للصعود. طبعا يعني الناس اللي متابعاني خلاص انتوا عرفتوا دلوقتي الكالر كود بتاعي يعني. ف 27 مايو كان تاريخ للصعود وحصل فيه هذا الصعود بالظبط. وكان عندنا تاريخ 6 إلى 7/6 كان تاريخ هبوط وحصل فيه برضو الهبوط القوي دوت. طيب كنت محدد برضو تاريخ 27 جون ان هو تاريخ انعكاس، وقلت يا جماعة متوقع يتكون في قاع. طيب يعني الناس اللي بتبص على الفريمات الصغيرة شافت ايه اللي حصل؟ شافت ان هو حصل فيه هبوط، ما تكونش فيه قاع ولا حاجة. تمام. ولكن ساعتها انا رحت منزل تغريدة وقلت يا جماعة التحليل على الفريم الاسبوعي، فلازم تبص على الفريم الاسبوعي. انتهى اسبوع 27 جون ومتوقع الاسبوع القادم يكون فيه صعود، وده اللي حصل بفضل الله. اول اسبوع بعديه او الاسبوع التالي ليوم 27 كان صاعد، وحتى الان احنا في الاسبوع اللي بعديه هذه الشمعة كمان صاعدة. فيعني الحمد لله يعني تقدر تقول نسبة نجاح 100% بفضل الله لاخر 3 تواريخ. طيب اللي متابعني من فترة عارف ان انا اتكلمت عن تاريخين مهمين، ويمكن اي حد بيسألني انا برجح هذه التواريخ ان هي تكون بداية البول ران القادم. طيب ايه هي التواريخ ديت يا دكتور؟ هي موجودة قدامك على الشارت، مش محتاج ان انا اقولها. وهي تواريخ 21 سبتمبر. خلينا نروح هنا كده. 21 سبتمبر الى 1 اكتوبر. طيب يبقى اذا هذه التواريخ او هذا الاسبوع الاخير من سبتمبر الى بداية اكتوبر بالنسبة لي تاريخ مهم جدا جدا جدا. اتوقع فيه ان يتكون عندنا قاع ونشوف بداية صعود على البيتكوين. طبعا يعني اللي درس معايا عارف ان انا ما بدخلش بناء على التاريخ فقط لا غير، لا انا دايما بدمج السعر بالتاريخ. فلما يوصل السعر عند هذه المناطق هبتدي اشوف علامات ضعف الاتجاه. لو كان في هبوط هنا هبتدي اشوف علامات ضعف الاتجاه عشان يعطيني تأكيد اكتر عشان ادخل هذه الصفقة. واللي درس جان واللي قرا في كتب جان هيعرف جان كان بيتعامل ازاي مع التواريخ. ما كانش بياخد التواريخ كحاجة سوليد كده، لا كان لازم ينتظر تأكيدات معينة عشان يدخل صفقته. وده اللي احنا عملناه اكتر من مرة يعني. الهبوط اللي كان يوم 6/6 دوت، لا كان واضح جدا هذا الضعف. كان واضح جدا عدم قدرة البيتكوين على تكوين قمم اعلى من قمم، فكان واضح ان الاتجاه ضعيف وهيحصل فيه هبوط، والحمد لله نبهنا عنه. وهتلاقوا التغريدات موجودة على تويتر، وحصل هذا الهبوط اللي كان تقريبا 40% هبوط يعني. فيعني الحمد لله على فضله والحمد لله على العلم. طيب فنخلي بالنا يا شباب. حاليا كل اللي انت تنتظره، هل ننتظر كسر ال21,700 او كسر هذا الترند؟ خلاص. يعني في اوقات في التداول، يعني التحليل شيء والتداول شيء اخر يا شباب. التحليل هو علم احتمالات، انت بتضع كل السيناريوهات اللي ممكن تتحقق امامك، ولكن التداول هو بقى ازاي هتقدر تتعامل مع هذه السيناريوهات. في اوقات في التداول بيبقى قدامك صفقة فبتاخدها، وفي اوقات بتنتظر الصفقة. يعني خلينا نقول ان انت بتبقى عامل كده زي الايه، الفهد، منتظر الفريسة بتاعتك توصل لك، مش انت اللي بتجري عليها. تمام. الوقت ده هو ده الوقت اللي احنا فيه دلوقتي، ان احنا ننتظر. على عكس مثلا لما كان السعر عند 19,500، لا ساعتها دخلنا صفقة معينة بستوب بأهداف، يعني صفقة واضحة. تمام. ولكن دلوقتي مفيش قدامي صفقة واضحة اقدر اعرضها على حضراتكم. دلوقتي وقت الانتظار اما او. خلاص.
فحبيت ان انا اعرض هذا الفيديو السريع على حضراتكم عشان تبقوا حضراتكم في الصورة وفاهمين انا بفكر ازاي، وفاهمين ان انت لما تتعلم تحليل فني هيبقى في اوقات عندك فعلا مهم ان انت تدخل فيها صفقة، او لازم كمان ان انت تدخل فيها صفقة، واوقات تانية لا، لازم ان انت تنتظر. تمام، فهي الاوقات الحالية هي اوقات الانتظار للتأكيدات. طبعا انت لو دخلت معايا من ال 19500 خلاص استوبك على الدخول، صفقة ريسك فري، عاملين 7.5% ارباح، اجني جزء من ربحك وكمل بالباقي. والله كتب لنا ربنا زيادة في الربح خلاص كان بها، والله رجع السعر وضرب ستوب على الدخول خلاص انت ما خسرتش حاجة، بالعكس انت جنيت جزء من ارباحك. وعشان كده هو ده ايه، توظيف التداول عشان يخدم التحليل الفني. يعني لو عند حضراتكم اي اسئلة خاصة بالبيتكوين او اي عملات تانية سيبوها لي في التعليقات، وان شاء الله نحاول نعمل فيديوهات عليها، وان شاء الله نحاول ننشر النظرة الفنية عليها. زي ما بقول دايما احبكم في الله، دمتم دائما محبين للعلم باحثين عنه. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.